Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم محمد زنيتي، مرحبا بكم في درس جديد من دروس اللغة الفرنسية. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الدرس مهم اللي سميتو كومبليمون دي نو. كومبليمون دي نو غادي نبداو على بركة الله. شنو هو هاد الكومبليمون دي نو؟ اول حاجة قال لك كيس كان كومبليمون دي نو. لو كومبليمون دي نو ترمزوا له سي دي ان. هذه هي لابريفياسيون ديالو. نقولوا لا، شفنا سي دي ان تنعرفوا بانه كومبليمون دي نو est un mot ou une suite de mots qui précise ou qui complète le nom. هي واحد المجموعة. دابا كومبليمون دو نون شنو هو؟ هو واحد المجموعة تتكون لاصقة في الكلمة، ياك؟ تتكون لاصقة في الكلمة. علاش؟ باش تعطيها معنى. باش تعطيها معنى. هادشي اللي خصك تفهم بالدارجة هادي. كومبليمون دو نون هو تتكون لاصقة في واحد الكلمة باش تعطيها معنى. Il se trouve juste après le nom qu'il précise. تتكون ديما لاصقة كيف قلنا في الكلمة اللي باغا تعطيها المعنى. et appartient donc à un groupe nominal وتنتمي لواحد المجموعة اسمية. On dit qu'il s'agit d'une expansion du nom ou du groupe nominal. Par exemple, la valise en carton. La valise en carton. بحال تنقولوا شكارة لا فاليز اون كارطون من الورق. دابا هذيك اون كارطون هو الكومبليمون دو نو، عطاها معنى. دابا لا فاليز مالها ديالاش؟ ديال الكارطون. واش فهمتوا؟ اذا اون كارطون شنو هو؟ هو الكومبليمون دو نو. اما بامكاني نقول لك انا لا فاليز راه تتبقى نو. يمكن اي واحد يعرفها. واش نقول فاليز تعرفوها نو، ولكن الا قلت لك لا فاليز اون كارطون تتعرفها. لا فاليز اون كارطون هو الكومبليمون دو نو، هو اللي تيكمل لي. شنو تيكمل لي؟ تيكمل لي هذيك الكلمه، تيعطي واحد المعنى. فهمتوني ولا فهمتوش؟ قلنا لو سي دي ان اي اون كارطون كي دون دي انفورماسيون سور فاليز، اللي تعطي معلومات على ياش؟ على لا فاليز. فوالا، هذا هو الكومبليمون دو نو. قال لك كومون ريكونيتر ان كومبليمون دو نو. كيفاش يمكن تعرف في جمله، الا عطاك جمله كيفاش يمكن تعرف واش كومبليمون دو نو ولا لا؟ قال لك لو سي دي ان se trouve généralement après le nom et les suivants mais pas toujours. في اغلب الاحيان هو تيكون ديما لاصق ورا هذيك ورا الكلمه اللي باغي يعطيها معنى، ولكن ماشي ديما تيكون، ماشي 100%. هو لا بلوبار دي طون تيكون وراه، ولكن ماشي 100%. تقدر تقول بحال 90% تيكون ورا هذيك الكلمه اللي باغي يعطيها معنى. انترودوي بار اون بروبوزيسيون. ديما تيكون ورا الكلمه وتيكون انترودوي، تيكون بادي بشي بروبوزيسيون، بشي حرف وجر، بحال ا، دو، بار، بور، devant, derrière, sans, avec, chez. هادو سو سون دي بريبوزيسيون. تيكون ديما كاينه مثلا دو وعاد الكلمه، مثلا ولا اون ولا عاد الكلمه. بحال كيف شفنا قبيله في هذاك ليكزامبل قلنا لا فاليز اون كارطون، لقينا اون ولاصقه هذيك الوغ اون كارطون هي كومبليمون دو نو. كذلك هنا اللي لقيتو حداهم شي كلمه من هاد الكلمات، من هاد لي بروبوزيسيون، عرفوا بانه كومبليمون دو نو. عقلوا على هادشي مزيان. لي زيكزامبل: لو ساك دو غابرييل. لو ساك دو غابرييل. لو ساك هو لو ساك، راه ساك نو. دو غابرييل شنو هو؟ هو الكومبليمون دو نو. عطينا لهاد الساك معنى. قلت لك الساك ديال غابرييل ولا الساك ديال محمد ولا الساك ديال فلان. اما بامكاني نقول لك غير ساك وتفهموا بانه نو. ابخي عندنا هاد لا فواتور دوفون لو غاراج. لا فواتور امام الكراج، امام الملعب. الوغ هنايا تنهضروا devant le garage هو الكومبليمون دو نو. عندني اون اوتر فراز: اون شين اون ارجون، سلسله من النقره ولا من الفضه. اون ارجون شنو هو؟ هو الكومبليمون دو نو. ابخي عندي اون ماشين ا بريسيزيون. اون ماشين ا بريسيزيون. ا بريسيزيون ا بريسيون ديزولي. اون ماشين ا بريسيون. ا بريسيون هي الكومبليمون دو نو ديال هذيك الكلمه اللي هي اون ماشين. الوغ هنا قلنا لي مو de, devant, en, à sont des prépositions qui introduisent les compléments du nom. عقلوا مزيان الله يعطيكم الستر. ديما الكومبليمون دو نون تيجي لاصق في هذاك لو نون وتيكون سابقو، تيكون لاصق فيه وراه زعما، ولكن تتكون واحد الكلمه تيكون واحد البريبوزيسيون، مثلا ا، دو، بار، بور، دوفون، ديريير، سون، شي، افيك. كاينين بليزيور الدراري، بليزيور بريبوزيسيون. قال لك كومون ريكونيتر، هذه لا دوزيام بارتي ديال كومون ريكونيتر ان كومبليمون دو نون. الطريقه الثانيه كيفاش نديرو؟ قال لك لو كومبليمون دو نون ني با اسينسييل اي il peut être supprimé. الكومبليمون دو نون ماشي مهم ويمكن نمسحو. دابا فاش قلت لك لا فاليز اون كارطون، راه يمكن نمسح اون كارطون وتبقى لا فاليز، ولا فاليز عندها معنى. فاش قلت لك مثلا اون فواتور devant لو كراج، يمكن نقول لك غير اون فواتور وتفهمها بلا ما نقول لك devant لو كراج. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ يمكن نمسحوه في اي لحظه وما تاثرش على المعنى ديال الجمله.
مثلا قال لك لا روب دو اوت كوتور، لا روب دو اوت كوتور. هذيك اوت كوتور يمكن نمسحوها تبقى غير لا روب، ولا روب راه عندها معنى. واش فهمتوني ولا فهمتوش الدراري؟ الوغ يمكن نسيبريمي الكومبليمون دو نون وتتبقى الكلمه عندها معنى. غادي نكملو. قال لك faut-il accorder le complément faut-il accorder le complément de nom avec le nom qu'il précise. قال لك le complément du nom ne s'accorde jamais ni en genre ni en nombre avec le nom qui l'accompagne. عقلوا مزيان الكومبليمون دو نو واخا تيترتبط مع الكلمه اللي هو جاي وراها، ولكن ما تيديه لا على عدد لا على جنس، ما تيدي واش ذكر ولا مؤنث، ما تيدي على واش مفرد ولا جمع. فهمتوني ولا فهمتوش؟ ما تيتبدلش هو. انا نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. هنا ها انتم لا فواتور دو مون بير، لا فواتور دو مون بير. فاش نقول لك لي فواتور هنا سيارات ابي، انا فاش نقول لك سيارات غتبقى دو مون بير، سيارات ابي، ما تيتاثرش ما تيتبدلش. شتو انت ها هي دو مون بير، هنا بقات دو مون بير. الوغ ما تاثرش باش ما تاثرش بالعدد اللي هو لو نومبر، ما تاثرش. هنا عندي سينغولير وهنا عندي بلوريال وما تاثرني ما والو. الوغ الكومبليمون دو نون ne s'accorde jamais ni au genre ni au nombre avec le nom qui l'accompagne. ما تيتاثرش كاع وما تيتعلقش بلا بالعدد ولا بالجنس مع الاسم اللي لاصق فيه ولا اللي تابعه. الوغ نقولوا لو كومبليمون دو نون mon père est resté inchangé، ما تبدلش. il ne s'accorde pas avec le nom voiture. فهمتوا ولا فهمتوش الدراري؟ غادي ندوزو الدراري دابا نعطيكم واحد ليكزارسيس غتحاولوا تخرجوه نتوما. هانتوما ليكزارسيس سامبل وسهل. قال لك تروف لو كومبليمون دو نون دون لي فراز سويفونت. هنا في هاد لي فراز هادو 5 فراز تحاول تجبد لي الكومبليمون دو نون. غتجبدوا لي مثلا في هاد لا فراز هادي مثلا عندي لو جيلي دو ما بيتيت سور اي تروي، لو جيلي دو ما بيتيت سور اي تروي. غتجبد لي هنا في هاد لا فراز هادي فين هو الكومبليمون دو نون. ابري عندنا Paul a pris le train de 6h15. Après, nous avons mangé une soupe de poisson. Après, le voleur a arraché le bijou en argent de son cou. Le chevalier, sans peur, est parti à la guerre. واش فهمتوا ولا فهمتوش الدراري؟ انا نعطيكم كيلكو مينوت، حاولوا نتوما توقفوا لا فيديو وبداو ديروا هاد ليكزارسيس هذا، ديروا لا كوريكسيون على فان. حاولوا وقفوا لا فيديو وديروا التصحيح وديروا هاد ليكزارسيس هذا، ابخي عاد نديروا التصحيح. فوالا نديرو التصحيح ان شاء الله. كيف قلنا لا فراز الاولى ها هي لا فراز الاولى لو جيلي دو ما بيتيت سور اي تروي. الوغ الكومبليمون دو نون هنا شنو هو؟ هو دو ما بيتيت سور. هانتوما عندي هاد البريبوزيسيون اللي هي دو، شفتوها ها هي دو. الوغ دو ما بيتيت سور. ابري عندي Paul a pris le train de 6h15. Alors le complément هو de 6h15. Nous avons mangé une soupe de poisson. Alors la soupe ديالاش اللي خدينا de poisson. Le voleur a arraché le bijou en argent de son cou. Le bijou malhum en argent. Alors le chevalier sans peur est parti à la guerre. Le chevalier مالو sans peur بدون خوف ذهب إلى الحرب. فوالا alors غادي هادو هما لي كومبليمون دو نون. نديرو لا كوريكسيون الدراري. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، راه درس ساهل ماشي شي حاجه صعيبه، غير هو راه درس مهم. اللي ما فهمش يحاول يعاود غير لا فيديو مره اخرى غادي يفهم بكل بساطه، ما كاينش حاجه صعيبه. فوالا الدراري تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، تنتمنى انني نكون بسطت لكم ابسط ما يكون هذا الدرس هذا، حيت ماشي شي درس صعيب، درس ساهل، خصكم غير تركزوا واحد شويه. ما تنساوش تقيدوا هذا الدرس عندكم في الدفتر ديالكم وتبداو اشاك فوا تراجعوا باش هكا يولي عندكم هذا درس عادي وسهل، وتبداو تكابطيو دوطخ شوز ان شاء الله باذن الله. كان معكم احمد الزنيتي، على امل اللقاء بكم في درس جديد ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.